وتنشكر الاخوان اللي تيكتبوا بعض الحوايج اللي تينبهوني بعض الاخطاء، تينبهوني بعض الحوايج، وتنشكرهم. وما تنشكرش بعض الناس اللي ما عرفت علاش تيشتموني انا شخصيا، تيمشيو ليا good good، ما عرفت علاش، ولكن قلال قلال، ما عليهمش ما عليهمش. على اي، هاد جميع الناس الاعلاميين والمذيعين واللي تي يمارسوا هاد المهنة هذه كلهم تيتعرضوا، bien sûr، تيتعرضوا للتشجيع والتوبيخ وكذا، هذا الشيء عادي، هذا الشيء عادي. اليوم بغينا نهضروا واحد القضيه، واحد الظاهرة عندنا في المجتمع ديالنا، وماشي غير عندنا، بزاف المجتمعات الافريقية ولا الاسيوية ولا الاوروبية ولا الامريكية عندهم واحد الظاهرة وهي خايبة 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 بزاف. هذه القضية هي ديال الشباب اللي تيضربوا يديهم، تيشد rasoir ولا موس تيضرب يديه. وحنا تنلاحظوهم، تنشوفوهم في الزنقات، تشوفوه عنده خطوط هنا بزاف وجرح يديه، تيقول لهم الخطوط، تيقول لهم الخطوط. ما عرفتش انا في الناس الجبل يسميهم ولا الناس الشمال يسميهم ولا وجده يسميهم، ولكن الخطوط. انا غير تنبين بانهم هذوك الناس يشدوا تيبقاو يضربوا لما تيتقلق او تكون في حاله هستيريا او كذا او كذا او كذا. هذوك الخطوط اللي تيديروا هاد الشباب مساكن تيخسروهم تيخسروهم تيخسروهم، وتيجعلوا المجتمع تيبقاو الناس يشوف هذا المجتمع ويشوف هاد الناس تيكلاسيهم في واحد الخانة خاصة بهم، تيكلاسيهم، تيحطوهم في واحد البلاصه، زعما تيحطوه مع الشمكار ومع السلقوط ومع المجرم ومع هذا مع هذا. وهذوك الخطوط تيخرجوا على دوك الشباب مساكن، نهار تيديروا عقلهم وتيبغيو يخدموا وداك الشيء وتيبغيو يديروا وليداتهم، تيشوفوا ديك الخطوط وما عندهم حتى حل. المشكل ما عندهم حتى حل، وحتى دابا غادي شي حل، يمشي مثلا عند الطبيب ويدير ليه عملية ويصابهم ليه ويصابهم ليه، صدموا، تيطلب هادشي بزاف الفلوس وما تيغباوش كاع، ما تيغبروا شيء تماما. باش يغبروا تماما ما يمكن شيء. وتشوفوا بعد الشباب عنده وحده، شي ديال جوج، شحال شي ديال ثلاثه، بحال ال grade، بحال داك ال grade، كل داك ال grade ديال الرتب ديال الجيش وديال البوليس وديال داك الشيء، شحال عنده الرتبه. ضرب يدو جمع، هذا شويه، ضرب بزاف راه عالي، ضرب بزاف زعما راه سلقوط بزاف، راه مسخوط بزاف حيت ضرب راسو بزاف. للاسف هاد الشباب علاش تيضربوا ريوسهم؟ شنو تيدي يضرب راسو؟ اولا، وتنقولها واللي بغى يقول شي حاجة يقولها، تنعرفهم وعشت معاهم و40 عام عندي ديال البوليس كلها مع هذا النوع، عايش معاهم انا مع هذا النوع. انا عمره ما كان عندي كي الناس بيرو جالس فيه ديما. في المدن اللي خدمت فيهم غير الجري، تنجري على وراء العصابات، وراء المجرمين، والزنقه والشوارع، وتنتلاقاو معاهم ونصادفوهم ونجلسوا معاهم، وهذا تعرف. اولا هذوك الضرب تيبدا بالخوف، تيكون خواف، تيكون خواف، ماشي تيكون شجاع، تيكون خواف. لما تيدخل في شي مشادات ولا شي معركة ولا شي حاجة ولا شي موقف ما تيقدش عليه، تيرد راسو: ما بغيتوش تطلقوا مني، ما بغيتوش تبعدوا مني، انا خدا بنادم، انا انا او توقع لي مع عائلته شي مشكل مع عائلته، وتيبغي كيما تيقولوا يعوم عليهم، وتيبغي يدير لهم زعما هذه، وتيخرج ديك اللعبه: ما بغيتش تعطيني، ما بغيتش تعطيني امي فلوسي، انا قتل راسي، انا قطع العروق. تيبقى يدير هو انت تكون خواف، ما تيقدش يواجه واحد الموقف، ما تيقدش يواجهه، تيعطيها لراسو، تيردها لراسو، تيقدش يواجه الطرف الاخر، تيردها لراسو باش مخرج باش يخرج من ذاك الموقف، وتيضرب راسو، تيبقى يضرب راسو باش يبين بعدا لعائلته هو بانه راه صافي بقيتش تحكموا فيا، ولدهم سخوط يدير اللي بغا وكذا وكذا، دوك الخطوط. والشارع عاوتاني باش الشارع يشوفوه يقول لهم مسخوط ذاك المخطط، صاحبي خطير ذاك السيد، كله مخطط. هو قد ما كان مخطط بزاف قد ما خوف بزاف. نقول لكم من هنايا، والله العظيم بالله، قد ما مخطط بزاف قد ما في يدو شيء، كما تنقول ما في يدو شيء، عطاها غير راسو، ترد غير راسو، تيقدش يواجه الطرف الاخر. اذا جبت شي حاجة باش يضرب الاخر ما قدش يضرب، تيضرب راسو. هو مزيان يضرب راسو ما يضربش الناس احسن، ولكن تنشوفوا في الاخر شنو تيكون، شنو تيوقع. تنشوفوا مساكن دابا ولاو خدامين وكاين اللي دار وليداتو وكاين اللي هذا وكاين كلهم مخطط. انا تنقول اش غيقول لولادو ملي كبروا؟ دابا راه مرتو عارفه مخطط، جيرانو عارفين انه مخطط، مرتو عارفه، صحابو عارفين، ولكن نهار كبر اش غيقول لولادو؟ مالك بابا، اش عندك هنايا؟ اش غيقول لهم؟ كنت في حرب ديال l'Indochine ولا كنت تنحارب. في اجل الوطن. حد يقول ما ودي راه كنت ما عندي عقل، وكنت سليقيط، وكنت هادي، وكنت خاوي، وكنت كذا وكنت كذا. وهذوك الخطوط اليوم بالنسبة للشباب حتى هما بحال وشام، تعطلوا مساكن خدمتهم. بغا يخدم في شي بلاصه، تيشوفوا الخطوط، تيقول اودي غا اسمح لي انت تعاود ترجع، زعما الله يهنيك. بغا يخدم في شي ما كانش يخدم الوظيفه، ما يخدمش في الوظيفه، ما نخدموش في الوظيفه، لا يجيب لي الله في شي معلم ولا في شي حاجه، وكاين خصو يخبي دوك الخطوط، لان يقدروا يخرجوا من الخدمة هذوك الخطوط. ودوك من الخطوط اللي تيدير الخطوط، واللي قالوها فيه تبقى فيه، كما تيقول الناس الغيوان، قالوا راها فيه تبقى فيه. اللي شاف فيه تيتنوى فيه، اللي شاف فيه. شوف داك المخطط، شوف داك المخطط كي تيدير، شوف كل خطوط يا لطيف. شوف عندك هذاك الشفار، هذاك هو ماشي شفار، عندك تيجريسي داك الشيء، يديك دايرين شتي كذا كذا كذا. واخا يكون هو داخل سوق راسو، ما بقى تيدير والو، دار الخطوط، ولكن انت هذوك تيجيبوا لي التهمه، تتبقى ديك التهمة هازه معاه حياته كلها، هو هازه معاه. الناس مساكن دابا اللي عندهم الخطوط، اللي عطى الله عطاه، اللي كتب عليه الله ومشى خطط راسو، اذا بغى يستغفر الله يقول للشباب الصغار اللي تابعين، يقول له ودي ما ديرش بحالي، ويقول لهم راني كنت غلط. ويوصي ولادو، يقول لهم ودي بعدوا من هذا الشيء. ويوصي ولاد الحومه ديالو، يقول لهم ما ديروش بحال هاد الخطوط. ماشي يفتخر بهم. كاين شي وحدين تيفتخروا بهم، زعما كلهم مخطط، تيفتخر، تيبقى يديرها. اش تفتخر؟ اش تفتخر؟ وراه نادم وتيندم. ما كاينش شي واحد تيدير في يدو الخطوط وما تيندمش، حيت واحد النهار تيجلس يبقى يقول والي اش داني لهاد المصيبة هادي، اش داني؟ وكما قلنا بحال الوشام، الا جلس مع شي ناس يبقى يغطي يديه، تيبقى يديرها باش ما يبانوش ليه. وكاين مسكين اللي عمر بالخطوط وعمر بالوشام وخربقه وكحلات، صافي تيعطيها l'alcool ولا يعطيها الماحيه، ديك الماحيه ديال الخميره ولا شي حاجه، تيولي clochard كاع clochard، وما تيبقى عنده حتى حق في المجتمع. راه لا غير تخاصم مع شي واحد وكذا وكذا، يقدر خليه يهجم عليه، يضربوا كاع، ويجيو البوليس، كلشي تيحكم عليه مجرم. هذوك الخطوط يكون مظلوم. زيد هذاك المخطط، زيد لهاد الجي، شوف حالته كيدير، شوف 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 كيدير، واخا يكون مظلوم. هذوك الخطوط تحيدوا ليه حقه، حقه تحيدوا ليه من المجتمع، ما بقاش عنده حق، ما يبقاش عنده حق. ماشي تقول هذا قانوني، لا، غير عرف الناس تيشوفوا فيه. الى هذاك خينا مثلا كان تيهضر مع خطيبته ولا مع مراته في الشارع، تيغوت هو وياها، يقول لك الناس شوف داك المخطط بغى يجريسي المراة، بغى يجريسيها. يعني يقولوا مراته ولا يقولوا اخته ولا يقولوا هذا اللي دارها، تيقولوا راه مسخوط. اي حركة دارها راه مسخوط الوالدين. وهاد الخطوط هادو، انا تنقول بحال هاد الحلقة اللي درنا، استفدوا منها الناس، ووصيو الناس على هاد الخطوط، وشي يهضر مع شي الخطوط، وهضروا مع وليداتكم، قولوا شوف وليدي، عندك شنو تضرب راسك ولا هذا ولا هذا. والناس يدير الخطوط يهضروا مع الشباب اللي ما ديرناهمش، يقول ما ودي عندك تصيدك بحالي ودير هاد الخطوط، راه تيهز معاه واحد العار على يديه وفي وجهه، وتيهز معاه واحد الدل، وتيبقى غادي في الزنقه، وتلقاهم مساكن من تيتزبد في دوك الخطوط وتيعمر، تيبقى يخرج ليها كو، تيبقى ديما معصب، ديما طالع عليه الدم، ديما وانا مالي لانه خرج على راسو. تنتمنى هذا الشيء يفيد هذا الشباب ديالنا ويفيد الناس ديال المجتمع ديالنا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونعطيك مثلا حتى مع البوليس ومع المخزن، واحد مخطط، كله مخطط، مسكين ما تيكونش عنده حق، ماشي ما عندوش حق، تيقولوا لا يستبعد ان يكون هذا هو فاعلها، لا يستبعد باش يكون هذا هو اللي دارها. كان خارج اللي تيدور، تيلقاوه على ديك الخطوط، تيولي طالع في fourgonnette غادي به ال commissariat. شوف كيدير بالخطوط، ما عرفتش تيدير في هذا الليل. دابز مع شي واحد وخا على حقه، تيقول لي راه باينة فيك انت راه باينة فيك بداك الخطوط اللي فيك بانك صوبيس. مشى للمحكمه، تيبقى يشوف فيه وكيل الملك، تيقول تيحكم عليه، تيقول هاد خينا شوف كي داير بدا بالخطوط، شوف كي داير. تا مع المخزن مصيبه، لا مع المخزن مصيبه، لا مع المخزن، لا مع القضاء، لا مع كل شيء، لا مع المجتمع، لا مع الناس، لا مع داركم، لا مع جيرانكم، لا مع كل شيء. نتمنى من الله هذه الحلقة تكون مفيدة لهذا النوع من الشباب، وتمنى من الله من هذا الشباب اللي وقع لهم هذا الشيء حتى هما باش يكفروا على هذا الذنب اللي داروا في اللحم ديالهم، يهضروا مع الدراري الصغار منهم، يقولوا لهم بعدوا من هذا الشيء هذا، وينصحوا الناس، يقول لهم حنا راه غلطنا وما تغلطوش. السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. وخديت مبادرة من عندي واحد المرة وشريت واحد الماكينة ديال الحسانه. Portable، ماكينة ديال الحسانه، وشريت شي مشاطي، وشريت واحد المقوصه، وشريت دوك les scalpels، ديك اللي يفتح بهم الطبيب، اللي تيفتح بهم هذوك ماضيين، يفتح بهم الطبيب، وشريت مقوصه ديال الضفار، ودرت واحد القضيه، وليت تنتبع هذوك الحماق اللي تيمشيو في الطريق، ودوك بوهله اللي بوحدهم حماق مساكن غاديين حالتهم حاله، وتنعزلو شي قنت وتنجيب ليه الخبز، وتندير ليه وسط الطون ولا الحوت، تنجيب ليه كوكا وتنجيب ليه الكارو باش تنطمعو. ومن تنقول ليه هاك، اجي نجي تاكل هنا، اجي تاكل هنا، تنعزلو لواحد القنت. وكنت تجلس في واحد القهوه، وكنت الاغلبية تنديهم واحد station d'essence، واحد محطة البنزين فيها داخل واحد البلاصة فيها المراحيض وفيها داك الشيء. وكنت تندخلهم تما وتنقول ليه جلس جلس، نبقى معاه بشوية نطمعوا في هذاك الشيء، وتنبدا نقطع ليه. تنقول تنجبد حوايج قدام كانوا عندي في السياره، حوايج تنشريهم من الجوطيه قدام، حوايج كانوا تيتبرعوا بهم بعض الناس، تيعطيهم ليا، تعرفوني اش تندير. وتنحسن ليه راسو بديك الماكينه، كان فيها ديك الحجر عامرة بالضوء، تنحسن ليه: هبط راسك، هبط راسك، يلاه غير هبط هبط هبط. تنحيد ليه، شدوكا شدوكا، حتى تنحيد ليه حوايجو، حتى تنحسن ليه راسو، تنحيد ليه ضفيراتو، طف طف تنحيدهم. كان تلقى عنده ضفار صحاح كاع، تنحيدهم لهم. وهذا تندير اللي قاد في يدي وداك الشيء. وهذا الشيء كان تيطلب مني واحد المجهود، لان دوك الناس كانت فيهم، الله يكتب علينا مكاتب الخير، كانت فيهم ريحه خايبة وهذا وهذا وهذا، وكان مجهود كبير تنديرو. وكنت نحسن لهم وتلبسهم وتنطلقهم. بعض المرات كان بعض الناس تيتاخذوا شي مبادره، تيجي يقول لي انا غنعاونك في هذاك الحمق، من تيشوفوا ولا غنعاونك في هذا. ما كانوش بزاف. انا عندي وكنت نصورهم وتنجمع تصورهم، عندي تصورهم، واحد النهار غندوزهم. عندي شي 30 40 تصويره ديال كل الناس اللي دوزت. علاش؟ كنت نقول واحد النهار نعطيهم المختفون ولا ندير شي حلقة في شي برنامج بحال كنوري لك التصاور ديال الناس، واش تعرف هذا، واش تعرف هذا، يشوفوا المغاربه، ربما العائلة ديالهم يعرفوهم وداك الشيء، لانهم كانوا مساكن تنجموا غرباء على مدينة قنيطره وغير تيدوروا. وكنت ديما تنطبع دوك الحويجات، وديما تنطبع على شي صبيبطات ولا شي صنيدلات ولا شي بلاغي قدام، تنديرهم في الطوموبيل. ومرة مرة تنعزل شي واحد، لما تنشوف ديوز قدام القهوة قريب ديال المحطه، تنمشي ليه بديك الطريقه، الخبز وهذا، اجي تاكل، تبعني، تندوزو تما. تيجي شي واحد مسكين تيعاوني في سبيل الله، نعطيه اللي قالت، شد معايا شد معايا شد معايا. وكنا تنصبروا ديك الريحة ديالهم وكل شيء ديالهم. علاش كنت تندير هذا الشيء؟ تنديرو لوجه الله، لوجه الله سبحانه وتعالى، تنديرو لوجه الله، حيت عارف انايا حتى انايا عندي خطايا وحتى انا عندي ذنوب بحال الناس وداك الشيء. وكنت نشوف بان هذه طريقه باش نطلب من الله الغفران يسمح لنا. وكان تيبقاو فيا دوك الناس، لان هذوك الناس ملي كتجوزوا قدام القهاوي وتيجوزوا قدام ال restaurant، راكم تتشوفوهم ديك الحالة اللي هما فيها، وديك اللحية كي دايرة وداك الشعر، وتيدوز قدام شي قهوة مثلا ديال الماكله، الناس تياكلوا. اذا كنتي تاكل زيت عينك فيه، تتوقف لك الماكله، تتوقف لك الماكله. حالته حاله، ودوك الضفار وهذا وكذا وكذا، ومكرفسين مساكن، مكرفسين مكرفسين مكرفسين. الحمد لله على هاد كورونا، الحمد لله هاد كورونا. شفتهم جمعوهم، وشفتهم جمعوهم شي وحدين، طلقوهم نضاف، نظفوهم شوية وداروا لهم وغسلوا لهم وداك الشيء. هذا العمل صعيب ديال هاد الحماق، شدوهم وتغسل لهم، وكان صعيب بالنسبة لي انايا. اول ما كانش اللي يعاوني، وعرفت قضيتي على بعض الجمعيات، وتيبقى تعرف الجمعيات عندنا، وهي راه بغينا ندير معك هذا الشيء ولكن حنا كذا كذا، لان الجمعيات دابا كثر في المغرب، ويلا شي 3 ولا 4% اللي هما جمعيات تيخدموا تيديروا شي حاجه. الشيء الاخر غير جمعيات، غير اسم، تيقلبوا اللي يدبروا على شي حاجة من هنا ويدبروا على شي حاجة من هنا وهذا وهذا. ومن كنت تنجيبوا من هاد القضية هذه ديال نغسلوا الحماق وصبنوا نحيدوا من ضفارهم، قال لهم تجيب صعيبه، ما يقدوش، والله ما يقدوا. وواحد المرة عرضت، مشيت عند شي ناس في العماله، مشيت جلست بهذيك، ودي عطيوني شي مكان، راه كاين مكان عندكم خاويين، شي مكان ندير فيه دوش سخون وندير فيه كذا، ونبقاو نجيبوا حماق ندخلوهم نعوموهم ونطلقوهم. انا ما كنتش نطلب هاد شدوهم نوكلوهم ونشربوهم وكذا وكذا وكذا. لا، شي صعيب صعيب صعيب. حتى في ميريكان هذوك الحماق صعيب باش يقابلوهم. يلا في اوروبا اللي قادين بهم، وفي اوروبا قادين بهم دوك الناس متدينين، دوك les pères و les sœurs و les églises، وهذا كانوا تيعاونوهم. الناس متدينين تيجمعوا فليسات، تيعاونوا الحماق، تيوكلوهم، تيديروا. حنا عندنا الحمد لله هنا الناس متدينين تيدخلوش في داك الشيء، ما تيعاونوا ما تيديروا حتى حاجه. حنا عندنا متدينين، تيتجمعوا بعضياتهم، تابعين الجامعات كذا، جامعين كذا، تيجمعوا في شي دار تيقراو الحديث، الدرس اليوم عندنا الدرس، اليوم عندنا الحديث، صلاة على النبي. لا تقول لهم مثلا انتم جمعية عندكم ارضية اسلامية وانتم هذا وانتم تتبغيو الدين وتتبغيو هذا، نوض نمشيو للسبيطار. نشطبوه ونغسلوا المرضى ونديروا هذه ونقادوا السبيطار، نوض كما تيديروا دوك الناس، نديروا هذه او نجتمعوا نديروا واحد الهجوم على هذا الحماق، نغسلوا لهم ونديروا. لا لا لا، ما تيدخلوش. لا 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 لا، هنا يهضر لك كاين شي حاجه، الجنه، ما الجنه، ويوم القيامه، وداك الشيء حنا عارفين، حنا عارفين، عيينا به ودبر راسهم، الله يعاونهم. للاسف، وقلت لك كنت هذوك الناس كنت نمد مساعدة حتى تغلبت، والله الا تغلبت، ما بقيتش قاد بوحدي، ما قادش. كاين شي اللي تلقى معصب. وواحد النهار كان واحد وسميتو مسكين عبد الرزاق، وهذا عبد الرزاق كان هو كان في فرنسا، كان في نيس، وعائلته من حماق جاوا المغرب، دخلوهم يرميوه. حدو تيقول انا في نيس، انا كذا، وتيعاود على نيس. انا كنت عارف شوية نهضر معاهم، مع تنطمعهم، تبقى تشد معاهم شوية الهضره، تردوا الصواب. واخا الحماق ديالهم ترجع بحال عادي، وتجلس بجنبو وتقدر ما تردوا الصواب. هذا كان مكرفس وكان تيدوز يعطي الريحه، كان تيدوز في الزنقة يعطي الريحه، وكان شوية تنبغي ندير نغسل لي، تيتشنج ليا وما تيبغيش. وهذا والله يسمح لي، واحد المرة عطيتو شي ثلاثة ديال الفاليوم، الحمد لله اللي ما قتلتوش. الفاليوم تيشرب هاد الدواء راه مزيان، شرب شرب باش نعطيك الكوكا، شرب باش نعطيك الماء. وشربته والترخى مسكين، وهذا مشى معايا وحيدت له الحوايج ودرت ليه، حيدت ليه شعرو وحسنت ليه اللحيه، و j'ai profité ديك المحطة وغسلت ليه، ودوك الاماكن اللي فيهم الشعر هنا درت لي ديك البومادات تحيد الشعر وكذا. والحمد لله تيبقاو الناس يقولوا عبد الرزاق تنقى تنقى. كان تيدوز قدام القهوه، الناس يسدوا نيوفهم. شكون هذا الشيء؟ ماشي بغيت نقول زعما باش يقولوا الناس كان تيدير الخير ولا كان هذا. داك الشيء شغلي انا، شغلي شغلي، وما لقيتش اللي يعاوني، وقفت. ومرة مرة تنزعم على شي واحد تنعاود ندير مع هذا الشيء، وديما تنزل معايا السبيبطات نعطيهم شي واحد حفيان، غير تيعطيوني الناس ولا في الجوطيه ب4 ريال وهذا. bon، لان هذوك الناس ساكن بريئين، ما تيسعاو ما والو. هذا ماشي ما تيسعاوش، ما تيسعاوش، حماق غادي مساكن ديالنا هكا حماق. ولكن الهضرة بغيت نهضر عليها اليوم، كان واحد الناس مجرمين تيقوموا باعمال اجراميه في وسط هاد الحماق هادو. مجرمين شنو تيديروا لهاد الناس؟ هاد الناس ساكن تيحماقوا. لما تيحماق وكتب عليه الله الحماق، تيبقى تيعيش في حومته، في حومته واحد يعيش في حومته، راه دارهم ما قدوش عليه، تيبقى في حومه تما تيدور، غادي يعطيه كارو، غادي يعطيه ماكله. المهم معروف ولد با فلان، مسمينو شي سميه حماقه ولا مسمين منه بوقال، مسمينو شي سميه، وهذا تيضحك مع هذا، ولا مسكين تيدور تما. هادو تيقول لاباس لاباس، قلتي لاباس، يقول لاباس، ما يقولهاش كاع. كاين تيبقى يشوفها في الحيط، حماق مساكين مساكن، ما عند الدولة ما دير لهم. ولكن حومتهم تيكون تيدور حداها، وموا حومته تيقول ولد فلان، تيحنوا عليه، وبعض المرات تينوضوا الحومه يلبسوه. راه كل هاد الناس هادو، بعض الناس بعض المرات تلقى في قنيطره مثلا ولا في الرباط حماق جداد. واحد الصباح تصبحوا حماق جداد وسط المدينه، حماق جداد ماشي ديال ولد هاد المدينه، وماشي ديال هاد المدينة هذه، وماشي من هنا، وعائلتهم ماشي هنا. وبقيت انا تيبقى يقول الناس هذا حماق جديد، هذا منين جابوه؟ هذا حماق جديد، هذا منين جابوه؟ وبقيت تنبحث في هذه القضيه، ولقيت بعض الناس للاسف هما من السلطة اللي تيرحلوا هاد الناس من مدينة لمدينه. ماشي هاد الناس مثلا من السلطة واحد عصابة مكلفه، لا، كاين بعض الناس اللي تيشدوا حماق واحد 10 12، تيركبهم في الطوموبيل، تيقول لهم الطوموبيل سير ديهم، حيدوا من هنايا، حيدوا من هنايا. خيرية ما قبلاتهم شيء، تيبقى يدور في المدينة تما مسخين لهم، ومدينة تدفعهم المدينه، والله حتى مدينة تعطيهم المدينه. تلقى مسكين هنايا شي شويه، ما تيخطفوه في الليل ولا ما عرفت كيديروا، تيصبح في مدينة اخرى، عاوتاني تيهزوا يصبح في مدينة اخرى. مدينة تتجمعهم، تيكثروا عليها وتترميهم من مدينة اخرى، حيت ما عندناش خيريات اللي قابلوا ذوك الحماق، ما عندناش. عندنا les hôpitaux psychiatriques، المستشفيات ديال الامراض العقلية والنفسيه، ولكن ما عندها ما دير لهم. عندنا جمعيات عندهم شغالاتهم اخرى. حنا عندنا 3000 4000 جمعيه، ما عرفتش يديروا، ما شنو تيخدموا. كاين شي جمعيات اللي غتهزم وتكلف بهاد الناس هادو، ندير واحد المأوى كبير، كل مدينة يكون عندها مأوى، نوكلوهم ونشربوهم ونغسلوا لهم، او على الاقل نودو غير نبقاو نغسلوا ليهم ونقادوهم ونطلقوهم، نطلقوا حماق نقي، حماق نقي. حيت راه تيجيو عندنا السياح هنايا من اوروبا وامريكا للمغرب، ما تيبقاش يشوفوا غير في الفندق، l'artisanat، قربه بينا، مول الحناش، هذاك التخربيق. تيبقى يشوفوا في ذوك المسخين ديالنا الناعسين في الارض بحال كالكوتا، تيشوفوا في دوك بوهاله اللي مساكن تياكل من البركاسه، من الزبل تياكل. تيبقى يشوفوا فيهم. على الاقل حتى لا شافوا فيهم نشوفوهم نقيين، غير نغسلوا لهم ونحسنوا لهم ونعاودوا نطلقوهم نقيين ونحيدوا من الفرو. كاين اللي تفرع عواج هكا، ولاو بحال ديال ذاك الباز، ذاك الفرخ، بحال النسر عواج وكثرت. هذا ما كاينش ديجي ديال الطف طف طف يحيدهم ليه. حدينا تنشوفوا ديس مسكين، الله يستر، الله يكتب عندنا مكاتب الخير. تولي كاتب الله يكتب لنا مكاتب الخير. مسكين هذا الحمق، شوف حالته كي داير. هادشي فينا، الله يكتب لنا مكاتب الخير والله يستر، ولا كذا ولا كذا ولا كذا. ولا قلتي ليه اجي نتعاونوا ولا خينا هذا نضربوا ليه شي غسله ولبسوه، واش غتغسل ليه انت؟ الله يهديك، اش ما غسل ليه؟ والدولة خص الدولة دير، تاش خص الدوله، خص الدوله، خص الدوله، خص المواطن تا هو يساهم في هذه القضية هذه ويتحرك الا بغى يدير الخير، والجمعيات يساهموا في هذا الشيء هذه. حتى حنا فين خصنا نقولوا الدولة الدولة الدوله. الدولة ما عندها ما دير لهم، ما بزاف عليها. نوض المواطن والجمعيات والناس بغاو يديروا الخير والخيريات ونتعاونوا في هذا الشيء هذا، نحيدوا حماقنا من الزنقة ونغسلوا لهم على الاقل وننظفوهم ونحيدوا من ظفارهم ونغسلوا الحي ديالهم. شوف حالتهم كي دايره، وما يبقاوش بعض الناس وتنقول لهم فهموني وعرفوني، تنهضروا معاهم. الناس اللي مكنهم الله في الارض وعندهم سلطة ما يبقاوش يديروا هذه اللعبة ديال يجمعوهم ويحطوهم في مدينة اخرى، الاخرين يحطوهم في مدينة اخرى. عرفتي اش تيوقع؟ راه ديما البوليس ال gendarmes عندهم واحد ميت في la route nationale، في الطرق الوطنيه، حماق ميتين تضربوا الطوموبيلات. علاش يضربوا الطوموبيلات هذوك؟ وتيبات يلقاو لا سميتو لا كنيتو لا مو لا با. هذه خطيرة القضية هذه ديال هاد الناس اللي انا ما نقولش شكون، ما نقولش سميتهم، هادو اللي تيهزوا الحماق حطوهم في جهة اخرى. راك تلاحظوا واحد الوقت تصبحوا شي حماق في شي مدينة عمرو ما كانوا فيها، وتصبحوا بزاف 10 12 جداد، حيت كاين اللي تيهزوهم، كاين اللي تيديهم. واش غنقول؟ هذا سر. اش غنقول؟ غنقول لا بحثوا شكون هما هاد الناس اللي تيهزوا هاد الناس ويحطوهم. هاد الحماق تيتفقوا، غير 20 حمق في نهار واحد وغيمشيو لواحد المدينة وغيبانوا فيها، غيركبوا في الكار وغيمشيو. لا، كاين اللي تيتقلوا عليه في مدينته وتنزل عليه الضغط من الرؤساء ديالو، تيقولوا كثرة الحماق هنا تيدوروا، هادو اللي دابا في الشارع، هادو حيدوا هادو، ديهم الخير، شوف كي ديروا لهم هادشي، تيعطيهم شوف كي ديروا لهم، زعما غير شوف كي ديروا. والاخر عنده كيدير لهم، تعيط تا واحد اخر تيقول له شي مول الطوموبيل جمعوا لنا، نديروا واحد في الليل جمعوهم نحيدوا عندنا هنا. تيدوزوا في الليل مع ديك الثلاثه، نوض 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 نوض، في تيرميهم في جهة اخرى. حرام هادشي هذا يدار، حرام حرام، ما خصوش يكون. وهاد الناس سمعوني، ما يبقاش يديروا هادشي، ما يبقاوش، نخليهم في مدينتهم، نخليهم في حومتهم، نخليهم حدا جيرانهم، نخليهم في الدار فين كبر، في حومه فين كبر. راه هذوك تيحنوا عليه ومسكين بقى عايش بيناتهم، احسن ما نشتوه نخلعوه كاع، نقول حيد من هنا، نوض من هنا، يلاه تقعد من هنا، نوض حيد من هنا، نوض تقعد، نمشي مسكين ربما لا خرج من حومته يقدر يرجع ليها. ولكن مدوا لي مد المساعدة ونشوفوا هاد الحماق هادو. راه غندير حلقة اخرى وغنجي فيها التصاور ديالهم، واحد 30 40 تصويره، حالتهم كيفاش كانت وكيفاش درت لما غسلت لهم. وهذا الشيء ماشي تنطلب المقابل من شي واحد يقول لي تبارك الله عليك. تنقول الناس دوزوا الجمعيات، الناس يبغاو يديروا الخير، الناس المتدينين تيصليو والدين والحياة وكذا وكذا، فكروا ديروا جمعيات صغيرة واتفقوا وقولوا نوضوا نجتمعوا نبداو نغسلوا لهاد الناس، نديوه للحمام في الليل، تيسالوا الناس من الحمام وندخلوه، او ندخلوا شي بلاصة ونعريو ونحيدوا يتفاروا ونغسلوا ونحيدوا داك الشعر، نحيدوا كل شيء ونعاودوا نطلقوه. راه الله تيشوف اللي دار هذا العمل هذا، واعر هذا العمل، ولكن الله تيجازي عليه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.